مساء الخير. نحييكم من الملعب الأولمبي ونلتقي في اللقاء الأخير من منافسات كأس إفريقيا للأندية البطلة بالجزائر العاصمة بين أبطال إفريقيا حافية كوناكري ومولودية الجزائر. خليتي وما مسلوبة، ربي يحفظك من المعيان، هدف ربي يحفظك من المعيان، هدف من باشي بعد هذه اللقطات الكبيرة والرائعة. راسها بتروني حولها بتروني فتحة هدف بتروني مرة أخرى. خضرا وحمرا شحال تواتيك وحال عمري نسلم فيك، اش من القلب اللي ما يبغيك، نحبوك عم العيان، نحبوك يا ام العيان. روعة، هذه الفكرة تعود تاع العب المتوسط عشان الملعب الكبير. شوفوا شعب بن الشيخ قوة أيضا يسجل هدف ثاني. اثنين ضربتين أمام. ربي بعد العين عليك، عندك تاريخ يشهد عليك، ما يسجل les champions. لا يوفق. وهكذا مولودية الجزائر انت اللي حليتي البيبان، وهكذا انت اللي حليتي البيبان. تاريخ الكرة نحبوها نحبوها واسع وعريض، تجري في ليفان معنا هنا موجودين، وين تروح تبعوها، عمر على ما تولي في نيشان، على ما تولي في نيشان. يا محبوبة في بلاد سيدي عبد الرحمن، اللي عقولنا مسلوبة، ربي يحفظك من المعيان، ربي يحفظك من المعيان.